البحر مش دايما مكان للمتعة والراحة. البحر فيه أسرار غامضة وأرواح مرعبة محدش يقدر يفسرها لحد النهاردة. ومن أخطر الأساطير اللي لسه بتتقال بين الصيادين لحد دلوقتي أسطورة السعف والليف. الصيادين القدامى بيحكوا إن في الليالي اللي البحر بيكون ساكت فيها والنسيم ماشي بهدوء ممكن تسمع صوت ست بتبكي. بكاها مش زي أي بكا، مش مجرد صوت حزين، لأ، بكاها يدخل جوه قلبك، يخليك تحس بالوجع كأنه بتاعك. ناس كتير حاولوا يتجاهلوا الصوت، لكن الفضول دايما بيغلب. المركب يلف والبحار يقرب ناحية الصوت، وهناك يلاقوها ست واقفة عند الشط، لابسة هدوم غريبة، لا بيضة ولا سودة، لونها باهت كأنها طالع من قلب البحر نفسه. شعرها مش زي أي شعر شافوه في حياتهم، شعرها كله من سعف النخل وليف متشابك بيتهز مع الهوا والموج كأنه كائن حي. ولما يرفعوا عينيهم ويبصوا فيها يلاقوا نظرة تخوف. عينيها مش طبيعية، عينيها لون البحر وقت الغرق، أزرق غامق منور.